مرحبا واهلا وسهلا فيكم بهالحلقه الجديده من برنامج مطبخ جودي الموسم الثاني. انا ليلى. من كم يوم كنت معزومه عند صاحبتي على العشاء، عامله لمه كثير كبيره لكل الاصحاب، وعامله سفره منوعه من جميع بلاد العالم، مختاره اطباق مميزه ومحضرتها على سفرتها، اطباق كثير طيبه ومبتكره. من بين هالاطباق انا اخذت التشيكن ساتيه، مطبخ آسيوي، وصفة آسيوية كتير طيبة ومميزة، مشان هيك حبيت اني اعلمكم عليها اليوم لتحضروها ببيتكم. مكوناتها: عنا اول شيء صدور الدجاج مقطعة شرائح كبيرة، عنا بصل مفروم، عنا عسل، صويا صوص، عنا بهار الكاري، عنا توم والجنجر الزنجبيل الطازة، وعنا كمان زبدة الفول السوداني الخشنة، وعنا البهار الأبيض. هيدي المكونات اللي رح تكون بالتتبيلة اللي حننقع فيها الدجاج لمدة 30 دقيقة بالبراد، وبعدين رح نحضر الصوص اللي رح تنطبخ فيها هيدي الوصفة الكتير طيبة. كمان في بقلبها زبدة الفول السوداني الناعمة، في بقلبها مي، فليفلة حمراء، كمان بهار كاري وصويا صوص، وكمان عنا عسل. ولزين هالطبق واعطيه منظر حلو كتير لما بدي اقدمه اخر شيء هحط له بصل اخضر مفروم وكمان فول سوداني مقشر ومحمص. اول شيء بدي احضره بهاي الوصفه اني احضر مكونات التتبيله كلها مع بعضها. بدي ابرش الزنجبيل، إذا ملاحظين كلها نكهات قوية مجموعة مع بعضها بوصفة وحدة، يعني أكيد رح تعطيني آخر شي نتيجة كتير طيبة. ببرش الثوم، رح حط بقية مكونات التتبيلة: الصويا صوص، بودرة الكاري، العسل. العسل رح يعدل الطعمة. حضيف البصل المفروم، عندي بصلة تقريبا مفرومة، بقلبهم. وبدي اضيف معلقة كبيرة زبدة الفول السوداني. زبدة الفول السوداني مين ما بحبها، يعني من الاشياء اللي عن جد عن جد كتير بتطيب الاكل وبتعطيه قوام كريمي. هحط شوية فلفل ابيض وقلبهم مع بعض. هلا بهيدي التتبيله رح انقع الدجاج بالبراد مده 30 دقيقه تقريبا، لحتى هيدي التتبيله تفوت على قلب قطع الدجاج وتنكهها. وحنزل قطع الدجاج واخلطها معهم. بعد ما خلطتها مزبوط رح حطها بالبراد نص ساعه. هلا بدي احضر الصوص اللي رح تنطبخ فيها هيدي الوصفه الطيبه. عنا الفليفله الحمراء رح احطها بالمكنه، بدي اطحنها لتصير كتير ناعمه. المكونات كلها عندي: بهار الكاري، كمان شوي صويا صوص، وعندي العسل، عندي مي، اكيد المي لحتى يصير عندي سوائل بالطبخه، كمان شويه بهار ابيض، وبدي احط رشه ملح كميه قليله لان انا عم بستعمل صويا صوص فما بدي كتر ملح حتى ما تملح الوصفه. واخر شيء بدي اضيف كمان معلقه كبيره، بس هون حضيف زبده الفول السوداني الناعمه مش الخشنه. وهلا بدي اطحنهم كلهم مع بعض ليصير عندي خليط ناعم ومتجانس. بغطيها. مثل ما شايفين صار عندي صلصة ناعمة ومتجانسة.
بعد 30 دقيقة شلت الدجاج من البراد. عندي هون الطنجرة عم حميها، بدي احط شوي زيت نباتي وبدي اقلي قطع الدجاج اللي نقعتهم بالتتبيله. كل هالنكهات الطيبه بفعل الحراره ولانه نقعناها رح تفوت على قلب قطع الدجاج وتعطيها هالنكهه الطيبه. بدنا نضلنا نقلي قطع الدجاج لحتى يتغير لونهم ويتحمروا او يصيروا هيك لونهم بني فاتح، لنرجع نضيف عليهم مكونات الصوص الثاني اللي حضرناها. يعني انا بحس حتى لو عملناها بهي الطريقه واكلناهم هول القطع هيك لحالهم بدون ما نضيف عليهم صوص كمان بتطلع طيبه، بس هيديك اضافه نكهات اكثر لها بتعطيها غنى اكثر للوصفه. فينا نقدمها اذا بنحب مع رز ابيض، فينا نقدمها مع معكرونه، فينا نقدمها مع كنوه. هيدا شيء اختياري بيرجع لكل شخص شو بحب يقدمها معه. هلا رح ضيف التتبيله مثل ما ملاحظين نشفت الصوص. هلا حضيف مكونات التتبيله عليها، الصوص عفوا، وقلبها وبدي غطيها شي 3 دقائق تقريبا. برجع بكشفها، برفع الغطا عنها وبتركها تتكثف. حغطيها وطي النار تحتها شوي واتركها بس شي 3 دقائق لتتكثف. خلينا نشوف وين صارت. ياي على ريحتها شو حلوه، رائعه. ولاحظوا كيف الصلصه تكثفت، كل المكونات مندمجه مع بعضها. بدي اسكبها اقدمها. لاحظتوا قديش سهله وقديش بتتحضر بسرعه وقديش مبتكره. وهيك بنكون اذا عزمنا حدا بنعمل اطباق تقليديه للي بحبوا الاشياء التقليديه، وبنعمل اشياء مبتكره للناس اللي بحبوا الاشياء المبتكره. دايما دايما لما بنفكر بغيرنا وبنفكر كيف بدنا نرضيهم ونقدم لهم اشياء حلوه، هيدا بيترك انطباع عند العالم عن شخصيتنا. قديش مثلا نحن بنحب الناس، بنحب نقدم اشياء حلوه. ممكن اذا نحن ما قادرين نساعد، ممكن ابتسامه او ممكن كلمه حلوه للشخص اللي بوجهنا بتترك انطباع كتير حلو عنا. وبالنهايه الانسان ما هو شيء الا صيت حلو ينذكر فيه، بعمل حلو او بكلمه حلوه او بمجامله لطيفه. هيدا شيء بيغني عن كتير اشياء، بيغني عن هدايا، بيغني عن مال، بيغني عن كتير اشياء ماديه بالحياه. هيدي كانت وصفه التشيكن ساتيه، طبق اسيوي كتير طيب ومميز بنكهات كتير قويه بقلبه. ما ممكن نجرب هيدا الطبق ما نعيده مره تانية. ومثل ما قلت لكم فيكم تقدموه يا اما مع رز، يا اما مع كارونا، يا اما كينوا، اي نوع من الاشياء اللي انتم بتحبوها او اللي ضيوفكم بفضلوها، مراعاة لاذواق العالم اللي بيكونوا عم بيزورونا. بتمنى عليكم انكم تجربوه. وصفة كتير سهلة وسريعة بتتحضر. أنا ليلى كنت معكم بهالحلقة الجديدة من الموسم الثاني من مطبخ جودي، وبشوفكم بحلقة جديدة.